السلام عليكم ورحمة الله. ده محضر طعام براون. في مشكلة بسيطة هنشوفها مع بعض، وهنركب الأجزاء بتاعته: الحلة والسكينة والغطاء، ونقفل اللوك بتاع الأمان، ونوصل الكابل بمصدر التيار الكهربي علشان نشغل المحضر ونشوف ايه المشكلة. المشكلة بتاعت المحضر ده إن الموتور بيشتغل، والجزء بتاع لف السكينة اللي على اليسار بيشتغل، والسكينة بتشتغل معانا زي ما انتم شايفين، ولكن مع التحميل أو مع وضع أجزاء المراد تقطيعها أو مراد فرمها على السكينة اللي على اليمين، السكينة بتتوقف وما بتشتغلش مع التحميل، لكن مع الشغل لوحدها بتكون بتلف. فاحنا كده هنبتدي نشغل اللوك بتاع الأمان بالمفك ده. كده السكينة بتلف معانا، ولكن مع محاولة إيقافها أو عمل مقاومة هنلاحظ الجزء اللي على اليسار بيشتغل، والسكينة توقفت معانا هنا لما مسكناها وعملنا لها ممانعة أو مقاومة. وكده عرفنا ايه المشكلة اللي معانا، وهنشيل السكينة دلوقتي علشان اوريكم المكان اللي فيه المشكلة. الجزء الابيض ده اللي بيلف هو ده اللي فيه المشكلة بتاعة المحضر ده. الجزء دوت من الداخل بيكون راكب فيه اكس شحط، وفي نهايته بيكون في كوبلن بياخد الحركة من الجزء المتحرك اللي هو بيجيب الحركة من الموتور بيوصلها للجزء دوت علشان يلف السكينة. هو ده الجزء ده اللي انا بمسكه بالبنس ده علشان اثبته ونلف الجزء الاعلى منه اللي هو المتوصل بالسكينة. هنا بيلف معانا، المفروض ما يلفش. انا مثبت الكوبلين اللي في الاسفل الدورق، والجزء الاعلى ده بيلف معانا. هنبتدي نضع مفك رفيع في ما بين الجزء المتحرك دوت وما بين الزور بتاع الدورق، وهنبتدي نحط مفك قصاده علشان نبتدي نخرج الجزء ده عدل، ما يكونش مايل. خرج معانا كده بسهولة لان هو شبه يعني سايب. زي ما انتم شايفين كده الاكس دوت ثابت في الجزء الابيض البلاستيك، ولكن اتفصل من الجزء الكوبلين اللي في الاسفل ده. هنا بيكون في زي ترس او زي مشرشر، ولكن هنا بيلفوا الاتنين منفصلين عن بعض، ما بيلفوش مع بعض. الكوبلين اللي في ايدي اليمين ده هو ده اللي متآكل، والبلاستيك بتاعه موجود هنا على السنون بتاعة المشرشر بتاع الاكس. واضح معانا هنا، هنشوفه على الورقة. وهنبتدي ننظف الاكس دوت اللي هو الاكس الصلب. هننضفه بمفك عادة رفيع او بشوكة زي ما انتم شايفين كده. نطلع منه كل البقايا بتاعة الكوبلين القديم او اي حاجات عالقة بين السنون، علشان لما نركب الجزء الجديد يكون الأكس نضيف والسنون أو المشرشر حامي أو حاد، ما يكونش ما بين السنون أي أجزاء من القطعة التالفة. وبعد ما ننضف السنون بالمفك العادي هنبتدي ننضفها بشوكة رفيعة أو أي إبرة، وهننضفها في الآخر بفرشة سلك. بعد ما نضفنا المشرشر بتاع الاكس بالفرشة السلك هنبتدي ننضف الاكس نفسه. هنبتدي ننضفه بسلك تنظيف اواني. انا ما بستخدمش صنفرة من اي نوع علشان ما تعملش خشونة في الاكس. هنبتدي نستخدم السلك دوت، ده انعم سلك متوفر وبيشيل الزيادات فقط وبيترك السطح ناعم كما كان. بعد ما نضفنا الاكس كويس جدا هنبتدي نشوف الورد دي لو سليمة هنخليها شغالة، ولو تالفة هنركب ورد غيرها. بتكون وردة صلب ووردة من الفايبر او من التيل علشان تكون مانعة للصوت. وهنبتدي ننضف الوتر سيل اللي هنا دوت، لو عليه اي سوائل مترسبة هنبتدي ننضفها. وهننضف من الناحية المقابلة ليه او الناحية الاخرى اي اجزاء زيادات او اي ترسبات هنبتدي نشيلها. ونشيل الوردة دي وهنركبها واحنا بنجمع الأجزاء كلها. وهنضع قطعة من سلك تنظيف الأواني هنا ونمسكها بمفك عاد عريض علشان ننظف الأجزاء اللي جوه. بنلف المفك كده علشان الأجزاء اللي هي صعب الوصول إليها بالأيدي تكون اتنضفت وتزال منها أي شوائب أو أي رواسب. ونبتدي نزيت الأكس بنقطة زيت عشان نشوف الووتر سيل اللي راكب سليم ولا لا. هنبتدي نركب الاكس كده ونلاحظ حركة الاكس. لو حركة الاكس خفيفة وبيسقط على طول بسهولة يكون الووتر سيل محتاج التغيير. ولكن واضح معانا هنا ان الاكس بيدخل في الووتر سيل بصعوبة خفيفة، علشان كده يكون مانع لمرور اي سوائل. ودي القطعة الجديدة اللي هنركبها. طبعا هناخد القطعة التالفة بس اللي هي الكوبلين الأسفل، هنبتدي نركبه لأن هو اللي التالف هو اللي الكوبلين واسع. الكوبلين الجديد طبعا هنا ما بيدخلش في المشرشر خالص. هنبتدي نركب الأكس في مكانه.
علشان نشحط الكوبلين الجديد في المشرشر بتاع الأكس هنحتاج قطعة من الخشب بالشكل ده علشان نسند عليها أثناء الشحط بتاع الكوبلين الجديد. ونلاحظ ان الدورق يكون حر وما يكونش فيه تحميل على اي جنب من الحروف بتاعة الدورق. والوردة القديمة لو سليمة هنركبها زي ما هي، ولو متآكلة هنبدلها بوردة جديدة. الوردة دي بتكون مصنوعة من الفايبر علشان تمنع الاحتكاك ما بين الكوبلين الجديد وما بين جسم الدورق. وهنبتدي نحط اللقمة دي علشان الشاكوش ما يخبطش في الرقبة بتاعة الدورق، وهندق دقات خفيفة. وطبعا يكون الدق عدل، ما يكونش الكوبلين راكب مايل في الأكس، نلاحظ انه يكون عدل. وكده الحمد لله الكوبلين الجديد ركب، ونسبة البوش اللي في الأكس خفيفة جدا، ما تزيدش عن 2/10 من الملي. وكده هنجرب المحضر، هنركب كل الأجزاء وهنجربه كمان على بصل. وأنا مش هقطع البصل، أنا جبت البصل كبير، وهنحط البصل في الدورق بتاع الكبة زي ما هو. طبعا مفيش حد هيحط البصل كده، بنقطعه نصين أو 4 كمان، ولكن أنا حطيته بالشكل ده علشان نختبر ونحمل على السكينة. وهنجرب كده المحضر مع بعض. زي ما انتوا شايفين، مع ان البصل كبير ما تقطعش، ولكن السكينة بتلف بقوة. وكده القطعة اللي احنا ركبناها قايمة بوظيفتها وجامدة مع الأكس، ما اتفكتش من الأكس. وهنشوف دلوقتي البصل أصبح شكله ايه. وزي ما انتوا شايفين البصل أصبح مفروم بشكل جيد. ولو حبيتوا الفرم بتاع البصل يكون أنعم من كده ويصلح للتتبيلة، هنترك المحضر يعمل لمدة أطول. وهنبتدي نركب الدورق بتاع الحلة، ونركب السكينة تاني والغطا بتاع الحلة بتاعة الكبة علشان نحصل على بصل مفروم بشكل أنعم من اللي احنا حصلنا عليه في المرة الأولى. وزي ما انتوا شايفين البصل أصبح مفروم بشكل أنعم. وكده القطعة اللي احنا ركبناها الجديدة قايمة بوظيفتها على أكمل وجه. ولو استفدت من الفيديو اعمل له لايك واعمل له مشاركة علشان غيرك يستفيد. ولو أول مرة تزور القناة اعمل اشتراك وفعل زر الجرس علشان يوصلك إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.